تاعنا لنهار اليوم، ما تخافيش، اسئلة سهله. السؤال تاعنا لنهار اليوم يقول: الرئة اليسرى اكبر حجما من اليمنى، هل صحيح ام خطا؟ عندك 20 ثانية للتفكير. قعدوا لك 15 ثانيه. خطا؟ نعم. راكي sûre؟ متأكدة. ان شاء الله نروحوا نشوفوا الاجابة ان شاء الله تكون صحيحه. خطا قلت لنا. شوفوا الاجابة تاعك. تفرحوني انتما، الاجابة خاطئه وانتي قلتي لنا خطا. صحتك، ربحتي معانا لنهار اليوم. قولي لي، راكي فرحانة؟ نعم، راني فرحانة. نعم، انا راني فرحانة بزاف. اسمك دخل معنا للسحب. قولي لي كش حابة تقولي بمناسبة الفرحة تاعك ولا كش اهداء؟ مش قبل بس نعيط. صح، تحية ليك انت تاني، تحية الكل متتبعي قناة كوكيت، تحية لاهلك، تحية لكاع الناس. شكرا لك على اتصالك، ربحتي معنا. نلتقي في حصة قادمة. انت عاودي اتصلي بينا، بالك تعاودي تشدينا مرة واحدة اخرى. الى.